يكولون الامن جاي يدور على عليوي. انا شارد من الجيش. زين سيدي، احنا هسه شو نسوي؟ تاخذ وياك اثنين منتسبين وانا اخذ البقية ونطلع نتابع خط السير مالهم ونداهم كل القرى الموجودة. ها سلام، شو الاخبار؟ الامن والشرطة مطوقين الجسيم كلها. عمو ما مسوي شيء. حس الامن يقول ان المنطقة الدسيماويه مقبله على احداث كلش مخطره. تاخذها انت. يما علاوي. ولا انا من البارح لليوم مدوهن قلبي ولا شفاعة عليها يا صينية. أنا دا أحكي بصراحة وأتمنى تقدر صراحة. وانا حين راح اقدرها صراحتك. لا سيدي. العيب لا تتهور، اروح لك فدوه، لا تتهور. ما منها يا ديرس، الليلة لازم اكتله. قل لها ابن محيسن ظلمتوه ما تخلص لحد، وكشخيل بيبان غصرة مفتوحة لكل الوادم. احنا اهل الجنوب سنين يا ابو سنين شفنا ضيم وعوز واهمال من الحكومات كلها، وظلت عندنا بس الضحكة.